بنتي الوقت تأخر، لهلأ ما خلصتوا؟ لا تيتا. بس انتي تيتا فيكي تنامي، انا ما رح طول. لا، ما رح نام لشوفك. يلا ما تطولي، مفهوم؟ تيتا قلت لك ما حطول. أنا قلت ما بنام لشوفك. يلا فرهاد، وصل هزان على البيت. ماشي يا عمي، يلا. ما رح روح لمكان، بالاول لازم لاقي اختي. لا، لازم ترجعي على البيت. سمعت حديثك مع ستك، مبين ما رح تنام لترجعي. ما تشغلي بال المسكينة على الفاضي، يلا. مستحيل، ما رح روح. هزان، أنا بشو وعدتك؟ أنا مو قدرت لاقيكي، قدرت ورح لاقي ملك كمان. طمني، يلا رايحين. ليكو شو رح نعمل؟ آسية انتي ومصطفى ناموا بهالأوضة ونحن منحط راسنا ليش لا؟ ومننام هون وخلص. لا لا لا، مستحيل. انتي حامل ولازم ترتاحي بنومتك. لا حبيبتي عادي، ما فيها شي. يا الله، شو مين على الباب؟ يا ترى مين بيكون؟ ضل حدا وما اجا؟ ابني شو صار؟ راحت عليكم الطيارة؟ لا، خلينا نقعد ونحكي. تعال عمي، يلا. تعال. تفضلوا شوفوا هدو. السلام عليكم. اهلا وسهلا. لك انتوا شو عم تعملوا هون؟ تأخرتوا على الطيارة؟ لا، لكن خلص ما رح نسافر. ما اجا من قلبنا. ايوه، طالما انتو ما رحتوا يعني اذا كلنا بدنا ننام هون شلون رح نسع؟ ليكو اسمعوني. أسماء وعلي بيناموا بأوضة أسماء، انتي وأخي مصطفى بتناموا بأوضة بابا عثمان. مو زابطة، ما بيمشي الحال، ما بتزبط. نفس، خلينا نروح ننام بالبيت بلا ما نعمل زحمة هون. لا طاهر ليش؟ لا لا، ما بتزبط. مصطفى قوم خلينا نروح على يلا. بيتنا. يلا حياتي. يلا ليش؟ امشي، لا يلا. دقيقة، ما حدا بيروح لمكان، خلص خلونا نبقى كلنا. والله أنا ما عندي مانع، بس كيف؟ ليك ايه وين؟ والله كيف؟ يلي بيجيب لي بطانية ومخدة بعطيه 3000 ليرة كاملين، حلال سلال عليه وعلى قلبه. مين بيجيبهم؟ لولي مين؟ علي، يلا رح تروحوا الطيارة، يلا. اوه، لك انتوا اثنين شو عم تعملوا هون؟ صباح بعده الخير. نايم. نام يا ابني، نام. شو جابك؟ عود هون. يلا نام. حنكمل مصطفى نام نومك. وصدقني إيه، هن رح رح نام. يدفعوا لك. يلا تصبحوا على خير. أهلا وسهلا ابني. شلون العرس؟ أهلين فيكي خالتي. والله منيح، حلو كان. هزان، فوتي على البيت، إذا صار شي بخبرك دغري. ماشي، بس بتوعدني؟ وعد. تصبحوا على خير. علي، ايه كيف طلع مثل ما تخيلت؟ يعني لسه ما صار شي لاحكم. ايه معك حق، لسه ما صار شي لتقدر تحكم. ليه ما سافرتوا؟ هات احكي لي. ما قدرنا نترك عمي لحاله بالبيت. شو هاد؟ لما كنا بالمطار ناطرين انه تفتح البوابة، طلعنا نحن الاثنين عم نفكر بالموضوع، وانا طبعا ما كنت قدران اقول، يعني مشان ما تفكر انه ما بدي اخذها شهر عسل. واسماء كانت عم تفكر بنفس الموضوع وخايفة تحكي مشان ما فكر انه ما بدها تبقى معي.
بعدين بلحظة فتحنا الحديث واتفقنا نرجع على البيت. ما طوعنا قلبنا نترك عمي. طيب هلأ شو رح تعمل؟ والله إذا عمي عثمان ما بيتضايق رح ننتقل لهون. عم تحكي جد؟ لك شو بو هاد؟ هذا على طول هيك. شو هالصوت هاد؟ ألحان ليلية. بحياتك ما سمعتوا عن قرب هيك؟ غريب. نام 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 يلا. منيح إنه مرته متحملته. مصطفى. أوه. يا حبيبي أنا الله يمضي هالليلة على خير. شي حلو كتير. والله أنا مبسوطة كتير، إلنا زمان ما اجتمعنا وسهرنا السهرة حلوة سوا. ايه والله نفس معك حق، وأنا كتير مبسوطة بهالجمعة، بس والله اللي صار غريب. قصدي يعني رجعتكن. مزبوط، بس مبسوطة برجعتي لهون. لا أنا قصدي بالوقت يلي لازم تكوني فيه سهرانة مع زوجك يعني. ايه لو ما اجينا كان رح يضل بالنا عند عمي. خلص أنا هيك مبسوطة. لازم نسأل علي لنعرف. علي ما رح يقول شي. شو؟ انتي من هلأ مسكتي حبال رقبته بإيدك، لك والله برافو عليكي. ايه حلو حلو. لك حلو. لا مو هيك القصة، هو كمان حب يجي معي لهون. إيه هذا هو الذكاء، إنك تخلي الزلمة يعمل يلي بدك إياه انتي، يعني يعمله وهو مقتنع تماماً إنه بإرادته عمله. رؤي اختي آسية، يعني والله مو هيك الموضوع. ايه هيك بلا هيك. آسيا حبيبتي، على فكرة في كتير أشياء من المستحيل تقدري تجبري أخي مصطفى يعملها. وشو هنن؟ مثلاً إنه تمنعيه من الشخير بالليل. اسمعي، مزبوط تمام، ماني قدرانة خليه يبطل شخير أساساً، بس هي يلي ماني قدرانة خليه يبطلها. ايه ما تضحكوا خلص. غليظة. ايه غليظة. إذا هيك معناتها أهلا وسهلا فيكم بحرب المخدات. خدي هي، خدي لقلك، وأنتي كمان خدي هي. أوه والله هدول مكيفين كتير. ايه والله هن شكلهم مكيفين يا أخي، بس أخوك ما شكله رح يسكت. بيسكت قلتها؟ إن شاء الله بيسكت إن شاء الله. إيه إن شاء الله. نحن شكلنا ما رح ننام. خلينا نجرب. تصبح على خير. لا الخير. يلا نام. انتو شلون متحملين هالرعب كله؟ بضل أخونا الكبير، شو نعمل؟ ليكون عم يختنق ونحن مو حاسين عليه. لك من يومه هيك، نام مرتاح ما عم يختنق. مو معقول. مصطفى، اشتركوا بالقناة لمشاهدة جميع الحلقات، ولا تنسوا تفعيل زر الجرس.